يا مساء الانوار، وش راكم؟ ان شاء الله تكونوا ملاح، تكونوا لاباس. ما بنتش البارح parce que كنت فراش في واحد الحالة يعني mais اليوم ça va الحمد لله. شوية راني لابسه هكذا راني ميته بالبرد. هيا نبدلو شوية هاد الحالة معكم. هاي زهقت منكم، زهقت منكم. هايلة. شوفوا CC crème هادي شحال حبيتها، هادي تاع فينوس. انا ندير ال médium، très naturel، كوفرات شوية هذيك العيا ولا fatigue، راني وليت bonne منها تمتم. على قلب ويحيي انا بخت لها بسره مغرم ولمحت. وفيها من الجمال عليكي سلام يا وي نظرة شوق اكون زعلان.